مرحبا أصدقائي، معكم ماجد. الآن سوف نتكلم من فتاة. لقد انهيت الباتل بات بسرعة رهيبة، وهذه السفينة ربحتها يا أصدقائي، لكن لا بالسفن. إني أبقيتها لكي أبيعها عندما تأتي في السوق الحر. سوف الآن نعود إلى جيم جديد، وهذه 113 راية التي حققتها كثيرا. إنني أواجه الجيش ياماتو. لقد أخطأت مباراة لأنني أعلم كيف يكون أنا الجيش ياماتو قوية جدا بدفاعاتها الجوية التي هلكتني كثيرا، وأيضا مددها القوي ولكن سوف نحاول أن نكون مجتمعين في هذه المعركة، أن نثبت وجودنا، أن نحن هنا وليس هناك. أنتم هناك ولكن نحن هنا مستمرون. لدي دفاع جوي أيضا أنا قوية، لا أخاف من ضربات جوية لأني أعلم ماذا لدي. أصدقائي، أنا مريض نوعا ما، ليس بكل قوايا ألم، ولكن أشعر بالمرض. هذا الياباني عنيد. سوف أري أنه ياباني انتموا وليس صيني. هذا اللاعب من اليابان، أعلم من الكتابة. سلم لي مجتمعك الياباني يا ابني. دائما الأخطاء تحدث لكلشة بسوباي. دونكي حلفني والمجتمع فإنه لاعب حاملات غير مختلف، إنه يلاحق طائرتي بدلا ما يهجم حاملتي يهجم على طائرتي. هذا أنا اللوك يمني بسرعة. وهذا الياباني، هذا صيني. هناك كان ياباني، هذا اللاعب صيني. أوكي، صينية معه فيها الشاي والقهوة، إنه صينية. سوف نلم هذه الفوامير. يجب أن نكون أكثر. نعم، يجب أن نكون أكثر نمجا. 24,000 صاروخ واحد نمجا. يجب أن يكون أقل شيء 30,000. ماذا؟ مثلا لا نغالي، سوف نستمتع بصوت قوي. أي سمعتم؟ ولكن الفائدة إلا يوجد فيها فعل. ربنا بي واكسبي. وقت الفرق. أنا إذا سوف تنتهي حرام وشوف كمية باري. أوه ماي جاد، يجب أن تكون مليون نمس فقط. 227,000 تعتادس لو صمدك. أوكي، بكم جديد أصدقائي. هذه أجمل خريطة أراها. رائع، إنه خطوة رائع. يا سلام على نقام اسمه النووي. موسيقى جميلة أليس كذلك؟ إنه يحاول الهرب مني، ولكن أنا فوقك يا بني. لا تطلق خوفك علي، راحة لا تشعر بها أبدا. أنا سوف أقدم لك بعض القنابل الجميلة التي سوف تريحك من هذا الجيم. إنك تعذب بثة. هرب، اذهب
نعم نوبة الأمنية ونتعود إلي مرة أخرى. فهمت يا أبو لاب؟ أردت وخلت. ثانك يو. باي باي. تغرستها للأسف. هذا هو الجيم يا أصدقائي. إنها فيها رباز وخسارة، فيها إصرار وفيها خيار. أنا شرير شوري من كل إفلاس. شكرا. نهدم جث قليل. أنا فريق العدو مستواه ضعيف جدا. أنا هذا لو كان فريق قوي كنت أتيت بدمج عالي لأنه سوف تواجه قوة ودفاعات. جميع أسلحتك سوف تعمل. أما لا يوجد منافسون، لا يوجد دمج عالي. طالما المنافس قوي سوف تأتي بدمج أقوى. أنا بهذا الشيء تلعب مع لاعبين أقوياء فيها تحدي، تستمتع وتأتي بدمج وتسمع صوت النووي يكمش. في النهاية اسمعوا. ثانك يو. شكرا لكم وتشاو تشاو لنا. فضل جيم الثالثة ثابتة. يشبه نبدع في هذه المباراة. أبطال الصورة سوف ترى ماذا سوف نرى ماذا أنت سوف تفعل. يرفض كرة. أنا ليس بحاجة لألقاب لأن اسمي اللقب لاجب ما جبوش يفتح راسه. لا اسمع، نحن العرب. ما فهمت هذا؟ سوف أقضي عليك يا هذا. تعال أنني قادم إليك. أين ذهب؟ ألا تعلم أنني قادم إليك؟ ألا تعلم أنه ماجد سوف يفتح عليك؟ ألا ترى الصور التي تأتي إليك؟ إلا سوف تفتح عليك ولا تيمك. له وافر. خذ 100,000 مني إكراما لك. هيا اذهب. أنت باي باي. ابلع. نوم لا. أين هذا بالوافر؟ أيضا خذ مني 100,000 أيضا لكي تستمتع بها. أوه ماي جاد. أكرمت اللقبون فقط. يا إلهي شيء عجيب. خذ هذه الفوق للنفط أيضا استمتع بها. لا تدع فوق قصفة في الهواء. اذهب وأمن عليها رجعنا تهبط. ما بقى. لا أريد أن أكسرها الآن. لفتي سقطاش تبدأ هجومها. هجوم النووي. يا نووي انستوب. قلب انستوب. يا روح يلد. يكتب كنت انستوب. هجوم متتالي ولكنه هرب وذهب وراء هذا الجبل. أنت جعلتني أحبك وسوف أقضي عليك يا فلان. جاو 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 جاو. لا ترحل ابقى معي. سوف أقضي عليك. اذهب إلى الجحيم. لأين ذاهب؟ ألا تعلم أنني قادم إليك؟ ألا تعلم أنني سوف أجعلك تبلع؟ ألا تعلم هذا الشيء؟ لا إلهي. إنه بلع ولكن ليس مني. أنت أدركت. إسلافوت النووي وهذا نووي. إسقاط حرة. اجعل حرا. كن حرا أبيا ولا تخف. الفرق بين ماذا يفعل. لا تعرفون تبدو على طوافة وأنت الصورة ذي المصفرة. لا تعرف شيئا بها من مطيها. استنبل لك. قل تعال تيبلها من نهايتك على يدي. نهايتك على يدي. هذه 100,000 هدية لك.
وداع. شكرا على المشاهدة، ونراكم بجيم جديد. تشاو تشاو.